ازيكم يا ولاد؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ايه رايكم بقى في الاكل الحلوه دي؟ رز بالبصل كده، رز صياديه وسمك سلطه حمرا. ايه رايك يا ام محمد؟ والله ما ادري اتكلم. هاك شد الصينيه عليك يا محمد. سيبيني اكل بقى. مش قادر تستحمل؟ انت مش استنوا المعلم؟ يقولوا جاي في السكه يلا يا محمد. ايه رايكم يا ولاد؟ ان شاء الله. الطعم السمك حلو. التتبيله على فكره، كيس التتبيله بتاع الاسماك دي حلوه قوي. اه بتحط بقى كمون وشبت، بتبقى عسل. وريهم قلب السمكية يا ام محمد. الخلطة جميلة. بصوا بعد اغسله لما بخليه بيتشم. يلا بالهنا والشفا. بسم الله ما شاء الله. يلا سلام.